أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض الحرث ولا تسقي الحرث. ولا ولا تسقي حرث حرث. حرث ولا تسقي الحرث. ولا تسقي الحرث. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا ت... ولا تسقي الحرث. إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث. مسلمة لا شية فيها. مسلمة مسلمة لا شية فيها. مسلمة لا شية فيها. مسلمة مسلمة لا شية فيها. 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 لا شية. لا شية فيها. مسلمة لا شية فيها. مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق. قالوا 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 الآن قالوا الآن قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون. فذبحوها
فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها وإذ فتل فتلتم نفسا نفسا فادارأتم فيها. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها فإذ فتلتم نفسا فادارأتم فيها. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها فإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. فادارأتم فيها فادارأتم فيها. را موٹا کرے فادارأتم فيها فادارأتم فيها. والله مخرج ما كنتم تكتمون والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها فقلنا اضربوه نضربوه اضربوه ببعضها. فقلنا اضربوه ببعضها فقلنا اضربوه ببعضها. كذلك يحيي الله الموتى ذلك ذلك يحيي الله الموتى. كذلك يحيي الله الموتى كذلك يحيي الله الموتى. ويريكم آياته لعلكم تعقلون ويريكم آياته لعلكم تعقلون. अब दोबारा शुरू से पढ़े أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث ولا تسقي الحرث. مسلمة لا شية فيها مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق قالوا الآن جئت بالحق. قالوا الآن جئت
بالحق. قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون. فذبحوها وما كادوا يفعلون. فذبحوها وما كادوا يفعلون. فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. وإذ وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. والله مخرج ما كنتم تكتمون. والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا اضرب فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا اضربوه ببعضها. كذلك يحيي الله الموتى كذلك يحيي الله الموتى. ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ويريكم آياته لعلكم تعقلون.